يعني بتصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين ما عنا حطب. وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا، بس هلا كل شيء خرب، صار بابا بمحل ونحن بمحل. طيب يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا متنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو بردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أمهات عطول عبيناموا عطول عبيناموا دفيانين. على أول بابا ياخذنا ماما.